سلام الناس الكل، معاكم باديس، واليوم من غير العادة باش نكلمكم تونسي. خيرت اليوم اللهجة التونسية باش نكلم الحبيب ميغالو. هذا ال challenge ليك الحبيب ميغالو اللي ظهرت في l'émission نتاع لاباس وقلت باللي انا نقلد اللهجة الجزائرية. اش بغيت نقول لك سيدي خويا، في الجزائر كانت 48 ولاية، راه باش تقلد les Algériens لازم تقلد 48 ولاية. بصفتك انت قلدتي المغاربة ما قلدتيش الجزائريين. انا جزيري وباش نقول لك اللهجات الجزائرية، بصح ما نديرلكش العديد من اللهجات. انا اليوم باش ندير لك 8 لهجات حتى 10 لهجات. نبدا لك بالشرق الجزائري، نتكلم لك باللهجة القسنطينيه تقع في شرق الجزائر. شرا الشايب تاعنا Golf 7 مهبوله، هبط الطفل خويا داك النهار من فرنسا جايب لي costume مهبول خلاص، وناكلو غير تسليتلي بالدجاج. حنا مريض مريض السياسي طيح في راسك، طيح السياسي ال championnat السنة نديوها زرع. فهمت خويا؟ باش نتعدى بيك سيدي خويا لمدينة خلاف، مدينة اخرى اللي هي سكيكدا. سكيكديه رومانسيين برشا، وانا باش نتورني لك rôle سكيكدي يدراكي في قطوسه. كي يشوف قطوسه سكيكدي يقول لها والله دخلتي في قلبي كي الفليشه، والله من نهار شتك على حبيب وقلبي فيبري تقول عليه 1110. هيا الحبيب مدينا ال numéro، ها انا من ال centre-ville نمشي وراك حتى ال gendarme المولي تاعي ولا قد تاع قاريت بال، هات ال numéro ولا اخرى والله تجيب ال numéro. باش نزيد نتعدى بيك لمدينة اخرى ونتعدى بيك ال capitale اللي هي الجزائر العاصمة. الجزيريه تاع العاصمة كيفاش يتحدثوا؟ واش راك يا اخو؟ ça va لاباس؟ لا غير الحمد لله يا اخو. نقول لك حاجة، بلاد هذه بطاطا يا اخو، ترقد بكري تنوض بكري ما كاش كيفاش، والرايس تاعنا ولا غير فرشه يا اخو، الحرقة يا اخو. نقول لك حاجة، قيسها في بوطي وما نقعدش لهنا معاكم. اي صح، السلام عليكم خو. نزيد نتعدى بيك الحبيب ميقالو للغرب الجزائري. وفي الغرب الجزائري توجد مدينة كبيرة اللي هي وهران. وهران الناس هبهيين وهران راهو. انا باش نقلد لك لو هرنا انت مهبول خويا، ارحم الشوابين ميقالو، تتقلد الجزائريين انت مهبول في راسك، تعرف وهران انت؟ وهران حنا les vacances غير في اليكونت وبرشلونة، انت مهبول. نقول لك حاجة ميقالو، والله اللي يبيع النعناع ما يعرفكش خويا ميقالو، انت مهبول. تشوف لاكوست يا خو راريني، انت مهبول. باش نزيد نتعدى معاك الى مدينة اخرى اللي هي مدينة تلمسان. مدينة تلمسان يعرفوها الجزائريين باللي المكان الذي ترعرع فيه الرئيس عبد العزيز بوتفليقه. تلمساني راهو يكلمك، حنا بوتفليقه زاد عندنا، وباش تطلع للسطح لازم تلبس ترباءه، وكي تطلع التاء تولى لا تزلق، parce que كون تزلق تطيح وتتاشر. نزيد ناخذك سيدي خويا، نزيد نكلمك باللهجة تاع الصحراوه. الصحراوه راهي انا مني فاهم شي، راه الصحراوي يتكلم هك، الجو عابيج الجو عابيج شمس ولا تورا، الجزائر مسحبة الجزائر مسحبة. في شمال القارة عندهم صيف وفي جنوب القارة عندهم شتاء. الفوز للنسور الفوز للنسور. عسلامة الناس الكل، ونتمنى الفيديو تاعي يعجبكم. وفي la vidéo ال prochaine ان شاء الله باش نتكلمكم، ايوا نتكلمكم مغربي، وحنا بحال الخوت، وتحية الملك وتحية العالم وتحية الدين الاسلامي. مع السلامة يا احمد.